قال لك اسيدي، قال لك السي بنادم داير شرع يدو زائد كيسمع السبان من الفوق. شوف واش هادشي هذا شي مدابزه هادي واقيلا، ولا شي واحد ضرب ليه المراية وهرب ولا. هنا كاع gardien، شي كيسد gardien الدخلة، شي كيسد زعما ما يدخل حتى شي واحد. كاع تيقول لي بنتي راه عامرة، دخل داخل كاع تتخوى شي بلاصة. حيد ولدي هذاك البيت، حيد ذاك البيت من الوقف. تعطيني شي بركة؟ لا. بغيتي تعطيني انا شي بركة؟ لا غنوقف انا تمايا. وحنا ما ندقوش على راسنا. وانا ما نوقفش. تصار تصار. ما تقولش عليا، وانا سوقي انا. قولها للدولة صاحبي ماشي ليا انا. ما تقولهاش ليا انا ماشي. دخل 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 بحالاتك. انت ماشي تدخل دخل. لا لا تصار. انتم هادو تدرموا ما توقفش عليا الله يرحم الوالدين. كنت بلاصتو انا والله طنهض نسلخمو بالله. وزينه هادي تاع الدرمه والدين امك طلع تاع باك كاتبه لك سميتك. بغيت ندخل بلاصة فين ما بغيت نبلاصي انايا، انت مالك؟ وزينه هادي تاع دخلوا يدرموا. عرفتي اصاحبي هاد ال gardien اخو ماشي دابا كانت مشكلة ال gardien شحال، دابا مابقاش مشكلة ال gardien، دابا ولات مشكل تاع اللي تيشد شي ارض، شي طرف تاع شي ارض من شي بلاصة وتيقنن عليه بوحدو، تيدخل اللي بغا وتيحبس اللي بغا. لا هادي ما تبلاصيش فيها، لا هادي بلاصي فيها. تصارى والله الا تصارى وحق الله.